مع السلامة يا محمد أفندي. وصلنا يا شيخ، برق على إيدك يا محمد أفندي. محمد أفندي، أمي بتقول الشيخ حسونة بيحب الرز المعمر. حد ما يحبش أي حاجة تيجي من يم داركم يا وصيفي. مع السلامة يا محمد أفندي. تبقى تحاسب على نفسك من مصر وبنات مصر يا محمد أفندي. يا بخته، ده رايح يقابل رئيس الوزراء شخصيا. والله ما انت واخد لا شاي ولا سكر بعد كده. نجيلي فتح يا بنتي، نجيلي حس محمد أفندي. يا حبي، مين دي يا واد يا دياب؟ دي بنت الشيخ يوسف. بنت مؤدبة بصحيح، ما رضيش تقابلني بالزلعة فاضية. ونعمل أدب يا دياب. شايف المية راكبة أرض محمود به إزاي؟ يعني إشمعنى قاطعين المية عنا؟ والري هنا بالراحة عند محمود به. يا سلام يا سلام. بطلوا غر على محمود به، الراجل عاوز يخدم البلد جت كل غم. حر إيديه. مش السكة مولعة كده ليه؟ حاسب على نفسك يا واد يا دياب، ده احنا هنجوزك أول ما نبيع القط. لكن نستنى القط ليه؟ هي قلة فلوس، ما البركة فيك برضه. وهتجوزني مين بقى؟ إيه رأيك يا واد يا دياب في بنت الشيخ يوسف؟ يوهو، ما تجوزنيش ليه بنت أبويا سويل؟ وصيف يا مال، ما تخطب لي وصيف. حرياح، حرياح دي، مش السكة مولعة كده ليه؟ هي الشمس مولعة الكوبري كده ليه يا محمد أفندي؟ ارجع انت يا دياب، ارجع راكب الجحش، حاسب عليها في السك. خد بالك من والدتك، اوعى تخالفها او تزعلها او تشخط فيها. خد بالك من الارض. محمد افندي، محمد افندي، يلا يا محمد افندي، محمود بيه مستنى عايز اطمن عليك. ادي نمرة التليفون، لو تهت مني في محطة مصر. اتفضل لحالك مطر. مع السلامة، مع السلامة. محمد أفندي، أيوه يا ديان، كنا بقى نفسي في الطعمية السخنة والعيش الأبيض. اوعى يا جدع يا أفندي، خدش يا أفندي جوه، خد ثبت يا محمد أفندي، يا سلام. خد يا حاج بيه، أنا طولت، أنا مش مسافر، سيبني بمار، أنا أحط طعمية. خد واحدة. يا من أنتم متعين نفسكم يا أهل البندر. وصيفة، وصيفة، يا وعدي.